أهلا بكم مع جلسة تأمل بحر النور لتطهير الهالة وتنظيف الطاقات السلبية والشحن بطاقة النور مع تجليات اسمه تعالى النور. أكاديمية أسرار الروح وعلوم التشافي، ليلى مجاهد من تونس. هذه الجلسة تنفع للتخلص من كل الطاقات السلبية سواء بسحر ظاهري أو باطني، وللتخلص تماما من الأفكار التي تعكس ذبذبات سلبية تعيق تطور الروح وشفاء الجسد وكل منظومة التشافي الذاتي. من المستحسن تكرار هذا التمرين مدة 21 يوم في نفس التوقيت يوميا. ما نحتاجه لينجح هذا التأمل: القدرة الرائعة على التخيل، وكأنك فعلا انتقلت من هذا البعد إلى عالم الروح وعوالم النور وعوالم الأنوار الجميلة. وما أدراك ما عالم النور؟ هو فعلا الجنة بسر كن فيكون، وكل ما تفكر فيه أنت بملكة التخيل وقوة روحك قادر على تحقيقه. ما تحتاج إليه فقط أغمض عينيك واسترخي استرخاء تام. السكينة والهدوء والسلام يملأ كل ذرة في كيانك. ركز على أن يكون تنفسك تنفس تفريغي ممتاز للتأمل، بمعنى أن تستجم كل قواك للتنفس شهيقا وزفير يسمعك إيقاع الروح. وكرر هذا التنفس 4 أو 5 مرات حتى تستشعر أنك أنت الهدوء ذاته. والآن أغمض عينيك وتعال معي إلى بحر النور لنسبح هناك ونتخلص من كل الطاقات السلبية التي حملناها في هذا البعد من أفكار ومشاعر وطاقات ظلمانية تعيق تحرر أرواحنا وشفافيتها والتحاقها بعالم النور. أغمض عينيك بهدوء، استرخي تماما واستشعر الهدوء والسكينة من خلال تنفس عميق يجعل كل ذرة في كيانك مستعدة الآن إلى هذا التأمل الجميل في بحر النور. وتخيل معي، تخيل ما ستعيشه الآن حقيقة واقعة عبر معراج روحك إلى عالم النور. أنت الآن هنا، وبعد لحظات ستكون هناك في بحر النور. أغمض عينيك، استرخي تماما
وتخيل بوابة من نور تفتح أمامك، تعبر فيها روحك. تمشي الهوينة لتجد نفسك فجأة في جزيرة جميلة. تسمع صوت المياه العذبة الرقراقة. تمشي بحثا عن مصدر هذا الصوت الجميل. الأمواج تهمس لك، تناديك، تطلب منك الحضور الآن إلى بحر النور، بحر قدسي بطاقة شفاء طاهرة من عين رحمانية، قد يكون فرعها في السماء ولكن أصلها من مياه العرش. وما أدراك ما مياه العرش؟ بحر الحب اللامشروط، ذرات النور الأزلية. من هناك أتيت والآن إلى هناك تعود. امشي الهوينة. يظهر أمامك البحر رويدا رويدا، أمواج من نور تتلاطم برفق، يعكس عليها ضوء القمر بأشعة نورانية. كل المكان نور في نور، وكل المكان سلام في سلام. وأنت الآن النور، وأنت الآن تستشعر طاقة السلام. هيا ترجل، تمشى رويدا رويدا، وادخل إلى بحر النور. عد إليه بشوق الغريب الذي ابتعد عن وطن. المياه رقراقة منعشة، تلفحك فيها نسمات صيفية كنسمات الغروب حين تنام الشمس ويبزغ ضوء القمر. الكون لك، والمياه لك، والنور لك، والبحر لك. هيا اسبح رويدا رويدا في بحر النور. مياه مقدسة عذبة من نور الإله. كيف لا؟ والله نور السماوات والأرض. أنت الآن تسبح وتسبح. مياه منعشة رائعة. أنت الآن في كون بعيد عن كل هذا الكون. كل ما فيك من أفكار سلبية تخرج، تغادر تماما هذه الروح النورانية لتنسى الخوف والحزن والتعب والحرمان وكل طاقات الظلام المحيطة بك. أنت نور في نور، والمياه العذبة الرقراقة تتخللك من أخمص قدميك إلى أعلى رأسك. اسبح ثانية، غص بأعماقك، تخلص من كل ما يرهقك لتتجلى فيك طاقات النور الكونية كما لم تتجلى من قبل. وردد من أعماق روحك
ومن محراب قلبك المتصل بالنور. يا الله، يا نور، يا الله، يا نور، يا الله، يا نور. النور يغمر ثنايا قلبك وجسدك وروحك، ويخلصك من كل الطاقات السلبية والشوائب. أنت الآن كمن عاد لوطن، كمن اتحد بأعماق أعماقه وبحقيقة خلقه. أنت الآن تسبح في بحر النور، ذرة من روح الإله. يا الله، يا نور، يا الله، يا نور. اترك كل ماضيك، انسى حاضرك، وليكن مستقبلك وكل ما ينتظرك نورا في نور في نور. أنت الآن سعيد، والنور يغسل كل ذرة في تكوينك جسدا وروح، يغسل كل أراضيك وسماواتك، يفتح كل بواباتك الكونية ليشملك النور ويطرد من أعماق أعماقك كل السلبيات. لا للحزن، لا للفشل، لا للتعلق، لا للعوارض. نعم للحب، نعم للسلام، نعم للنور. يا الله، يا نور. اسبح في بحر النور، اسبح في بحر النور، ولتغتسل كل ذرة في كيانك بنور الرحمن. أنت الآن النور ذاته، أنت الآن ذرة من بحر الحب ومن بحر النور. أنت الآن قطرة نور طاهرة لا تقوى عليها أي طاقات ولا أي سلبيات ولا أي برمجيات من أبعاد بعيدة عن بحر النور. أدرك أنك تستمتع ولا تريد المغادرة. ضوء القمر يزيد من جمالك ومن أنوارك، والماء عذبا رقراق يغسل كل أوجاعك. وأنت الآن أجمل بكثير، أروع بكثير، وتتشافى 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 بطاقة النور. يا الله، يا نور. حقيقتي نور، كلي نور، تكويني نور. المياه عذبة رقراقة منعشة تنساب برفق، تغسل الهالة والجسد والروح والأفكار والأحزان والماضي والحاضر، وتبني لمستقبل من الأحلام الوردية الجميلة. ما أجمل عالم النور. شكرا يا الله لأنك النور. شكرا يا الله لأنك خلقتني من نور. أنا الآن سعيد، أشعر بالحب والهدوء والسلام والسكينة بفضل الله النور.
افتح عينيك الآن. الآن أنت هنا. أنت حب، أنت نور، وأنت ذرة من محيط. كلما أردت العودة إلى هذا البحر استطعت ذلك بسهولة ويسر. عبر معراج الروح أعبر إلى بحر النور وإلى عوالم النور وبحر الحب اللامشروط. كن أنت النور، وكن أنت الحب، وكن أنت الهدوء والسلام، واستشعر كل طاقات الله. الله هو الحب وهو النور.